إذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنا نتحدث عن المغنين في العصر الإسلامي، والغناء في العصر الإسلامي كان دائما مرتبطا بارتباط الشعر. فمنذ أن بدأ الشعراء يقولون الشعر بدأ المغنون يغنون أشعارهم، لكن الغناء لم يكن شيئا منفصلا، أو أن المغني لم تكن مهنة، وإنما كان المغنون في معظمهم كانوا من الحدائين، الحدائين الذين يركبون الجمال ويمشون أمام القافلة ويغنون للقافلة، وهؤلاء جلهم كانوا من العبيد. لعل الغناء بدأ في العصر الإسلامي بشكل أساسي، بدأ في عصر مبكر من عصر سيدنا عمر بن الخطاب. بدأ المغنين المشهورون بدأوا يظهرون، ولعل من أشهر المغنين في ذلك العصر هو كان ابن سريج. ابن سريج كان مغني مكة، وابن سريج أخرج مغنيا آخر أو علم مغنيا آخر هو الغريض. الغريض اسمه عبد الملك بن مروان، وعبد الملك بن مروان طبعا هو غير عبد الملك بن مروان الخليفة، هو كان غلاما لامرأة تسمى ثريا، الثريا بنت الحارث. الثريا بنت الحارث قتل أهلها في وقعة الحرة حينما استباح يزيد بن معاوية المدينة المنورة، وقتل، يقال أنه قتل فيها 1000 من الحرائر. فهذه الثريا قتل أهلها في هذه الوقعة، وكانت تجد أن غلامها عبد الملك بن مروان كان حسن الصوت، فكانت تطلب منه أن يغني قصائد الرثاء التي قيلت في وقعة الحرة، أو أن ينوح لها أهلها، فكان إذا غنى وناح كانت تنشد وتبكي، فعرف أن صوته شجي. وهكذا هؤلاء المغنون المشهورون ظهروا أول ما ظهروا في مكة والمدينة. في المدينة ظهر طويس المغني. طويس هذا يقال أنه ولد يوم وفاة رسول الله، ختن يوم وفاة أبي بكر، وبلغ يوم وفاة عمر، وولد له وتزوج يوم وفاة عثمان، وولد له يوم وفاة علي. طبعا هذه الرواية أتى بها الواقدي، أتى بها الواقدي في فتوح الشام، والواقدي طبعا كذاب، إذا انفرد بالرواية لا يؤخذ بها. لماذا أتى بها في فتوح الشام؟ لأن طويس المغني مدفون في مدينة السويداء قرب دمشق. طويس كان طويل القامة، كان أحول العينين، وكان مشؤوما. يقال أن الرجل إذا رأى طويسا يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فإذا سمع صوته قال سبحان الله. فلذلك كان أستاذهم وخرج عددا من المغنين المشهورين، أشهرهم كان معبد وزلزل. وكما قلنا أن معظمهم كانوا حدائين، يغنون على الناقة، حتى أن معبد بعد أن علمه طويس الغناء ماذا كان يفعل؟ كان لا يستطيع أن يغني على الأرض أو أن يضرب في العود، مع أن طويس كان ينقر بالدف، لكن معبد كان يغني على العود، لكن كان يركب ناقته ويدور حول القوم ويضرب بالعود حتى يستوي له الصوت فيغني. يقول أعتقد أحمد شوقي في مسرحية مجنون ليلى في هذا الحوار عن البادية والمدينة، عندما جاء قيس بن ذريح إلى الفتاتين وقالت إحداهما ليلى بنت عمها، تقول أتيت لنا اليوم من يثرب، فكيف ترى عالم البادية، كأن النجوم على صدرها قلائد ماس على غانية. فتقول لها بنت عمها كفى يا ابنة الخال، هذا الحرير كثير على الرمة البالية، مغنيكم معبد والغريض، وقينتنا الضبع العاوية، وأنتم وتأكلون فنون الطهاة ونأكل ما طهت الماشية، وإلى آخره. فهم كانوا معبد وزلزل كانوا من مغني المدينة، أما طبعا الغريض كان من مغني مكة. لكن سواء كان معبد أو الغريض أو زلزل أو طويس أو حتى عز الميلاء كانت تلميذ الطويس، وهي من أشهر من غنى في المدينة.
لكن كل هؤلاء لم ينالوا شهرة أشهر يعني المغنين في تلك المرحلة، وهو زرياب. زرياب ليس من العصر الأموي، زرياب في العصر العباسي، ولد في عام 473 هجرية، ولد في عصر هارون الرشيد. زرياب كان تلميذا لمن؟ لإسحاق الموصلي. طبعا زرياب هو موصلي، أبو الحسن الموصلي كان موصليا، ورباه وعلمه إسحاق الموصلي، وعلمه ضرب العود. لكن مع أن أبو إبراهيم الموصلي إسحاق الموصلي أخذه مرة إلى هارون الرشيد يريد أن يفتخر به أن هذا تلميذي، ولكن زرياب يعني نال إعجاب هارون الرشيد حينما غناه القصيدة المشهورة: يا أيها الملك الميمون طائره هارون، راح إليك الناس وابتكروا. فهارون يعني وقف وكبر وأعطاه 200 دينار، فغار منه إسحاق الموصلي حتى قال له: تغادر بغداد فورا وإلا أقتلك. زرياب يعني لم يكن يجد مفرا من مغادرة بغداد. زرياب بنفس الطريقة معبد يقولون أنه كان طويلا وكان أحول وكان أسمر البشرة وكان قبيح الشكل، كذلك كان طويس، وكذلك كان زرياب. زرياب كان قصيرا وكان دميم الخلقة وكان أسود البشرة، حتى لقب بالزرياب. والزرياب هو طائر الحسون. طائر الحسون تراه صغيرا وليس جميلا، لكن صوته ما شاء الله، ولذلك لقب بزرياب. فخرج إلى المدينة، خرج إلى الشام، وخرج إلى القدس، ثم خرج إلى أفريقيا واستقر في القيروان فترة. لكن زرياب الذي نعرفه، وزرياب هذا الاسم الكبير، لم يبرز إلا في الأندلس. نحن ربما لا نعرف عنه إلا أنه والله هو الذي أضاف الوتر الخامس للعود. لكن هل لهذا الأمر فقط يعني اشتهر زرياب؟ أبدا. زرياب اخترع لنا أشياء كثيرة نحن نمارسها في حياتنا العادية، حتى صارت اتيكيت عالم. هو الذي اخترع أصلا فن الذوق وفن الاتيكيت. دخل إلى الأندلس، طبعا جاء إلى الأندلس باستدعاء من خليفتها، كان الحكم بن هشام، لم تكن في عصر الخلافة، كانت ما زالت في مرحلة الإمارة. فاستدعاه الحكم بن هشام، فلما وصل الأندلس كان قد توفي، فدخل إلى الأندلس في عهد عبد الرحمن الثاني، عبد الرحمن الأوسط. عبد الرحمن الأوسط لما سمع أن زرياب هذا الذي طرد من قصر هارون الرشيد، طبعا كانت هناك مكايدة بين بغداد والأندلس، فاستقبله وأعطاه قصرا وأعطاه 200 دينار شهريا، ويعني حتى سمعت به كل نساء الأندلس. هناك قاعدة في الحداثة تقول أن الرجال لا يتقبلون الحداثة. الرجال يحبون الأصالة ويحبون الالتزام بالأخلاق والاتيكيت والفن، أما النساء فورا تحب التغيير والتجديد. فزرياب جاء يحدثهم عن أشياء جديدة لم يكونوا يعرفونها. لا يعرفون أن للنساء ألوان وللرجال ألوان في الملابس. لا يعرفون أن والله يعني لا يعرفون أن هناك ملابس للصيف وملابس للشتاء، ملابس للنوم وملابس للصحو وملابس للصباح وملابس للمساء وملابس للرياضة وملابس لركوب الخيل. كانوا يلبسون الثوب نفسه، يأتون بالقماش من نفس اللون، يقسمونه ويعني يفصلون لكل الأسرة من نفس اللون من نفس القماش. يعني حتى في دول الحضارات، دولة فارس ودولة الروم، لم يكونوا يفصلون ثيابا ملونة وثياب الطقوس، لأن عندهم مثلا الجيش له لون واحد، الوشاح الأحمر وثوب الفارس. النساء لهم زي واحد، الجواري لهن زي واحد. يعني هكذا قامت الحضارات. لكن زرياب جاء بفن جديد، أن كل امرأة يجب أن تلبس حلية يعني تختلف فيها عن المرأة الأخرى، وأن تلبس المزخرف، وأن المزخرف والحرير والطيلسان هذه ليست من ملابس الملوك وحدهم وملابس نساء الملوك. يمكن لأي امرأة أن تلبس أيضا من هذه الألوان ومن هذا الحرير. حتى يعني فتن نساء قرطبة، كانت نساء قرطبة تتجمع على زرياب تشاهده وهو يأكل. يعني هذا الرجل القبيح
الذي المشؤوم المنظر كان يفتن النساء. كيف؟ لأنه كان يجلس، كان يلف رجلا على رجل وهو يجلس، وهذه الجلسة لا يعرفها العرب. يعني أفهمهم أن الرجل حين يأكل يجب أن يأكل بسرعة ويمضغ بسرعة أكثر من المرأة، والمرأة يجب أن تلوك بهدوء وأن تزم شفاهها وهي تأكل. أدخل المائدة الأندلسية، أدخل عليها زرياب تغييرات هائلة، هي لا زالت إلى اليوم، لا زلنا نمارسها إلى اليوم. زرياب كان حين يأكل يضع 3 مناديل على الطاولة، منديل يمسح فيه أصابعه، ومنديل يمسح فيه شفاهه، ومنديل يمسح فيه وجهه. أخبرهم أيضا أن مناديل الرجال يجب أن تكون ملونة، ومناديل النساء، مناديل الرجال يجب أن تكون بيضاء، ومناديل النساء يجب أن تكون ملونة، وأن يكون لكل امرأة بحسب سنها لون يختلف عن لون المرأة الأخرى. يعني زرياب أدخل لهم تغييرات يعني كبيرة جدا، حتى اجتاحت الأندلس في غضون يعني فترة قصيرة جدا، وزادت مصاريف الأسرة الأندلسية يمكن 3 أضعاف في عصر زرياب. أخبرهم أن كؤوس الزجاج هذه، أن كؤوس أواني الحديد أو أواني المعدن لا تليق بأكل الناس، يعني هذه لأهل البيت فقط، لا يصح أن تقدم للضيوف شرابا والله بكوب من المعدن أو من الفخار، يجب أن تقدمه بالزجاج الشفاف. وإذا كان هذا الضيف من التجار ومن الكبار يجب أن تقدمه بزجاج من الخزف الأبيض وعليه رسومات ملونة. ويعني أتاهم بكل هذه الأشياء. يقول أن الرجل يجب أن يجلس جلسة معينة، وأن يأكل بأناقة، وأن يشرب بأناقة. والوجبة، هذه الوجبة التي نراها الآن في المطاعم، أن أولا يقدم الحساء أو الشوربة، ثم يقدم الطعام، ثم تقدم الفواكه والمكسرات. هذا النظام ابتكره زرياب، يعني هو لم يكن أتى به من مثلا من استقاه من قوم آخرين أو من ناس، هو ابتكره. أن الحساء يقدم أولا، ثم تقدم الوجبة، والوجبة يجب أن يكون فيها الرز، ويجب أن يكون فيها السمك أو لحم الطيور أو إلى ما هنالك، ثم بعد ذلك تقدم الفواكه والعصائر. هذا اختراع زريابي بامتياز. يعني زرياب أيضا بالنسبة للمائدة قال أنه مع الفواكه يجب أن تقدم الحلوى، والحلوى ليست الأقط التي يعرفها العرب، لم يكونوا يعرفون سواها. يعني نحن نتكلم عن 100 في القرن الثاني الهجري هذا الكلام. زرياب يعني القرن الثاني وأول الثالث الهجري عاش في هذه الفترة. يعرفون السمن والعسل والأقط والطحين، يصنعون منه ما يسمى الفالوذج أو اللوزنج أو الأقط يعني، ويأكلونه فقط. هذا كل ما كان يعرفه العرب. هو أتى لهم بأنواع جديدة، العوامة، المشبك. تعرفون المشبك؟ المشبك اسمه الآخر الزلابية، والزلابية هذا اسم معدول، اسم أندلسي معدول عن الزريابية. الزريابية هذه الحلوى ابتكرها زرياب، هو الذي ابتكرها. يعني هو مثل المشبك لكن يكون أرق قليلا. حتى أن ابن الرومي وصفها في شعره، يعني لأن زرياب إذا قلنا توفي زرياب في عام عاش 67 سنة وولد في 173، فيكون توفي في عام 241. وابن الرومي ولد في عام 220، فيعني هو كان معاصرا لزرياب لكن توفي بعده. ابن الرومي توفي في عام 280 هجرية. فابن الرومي كان يصف بائع الزلابية في بغداد، يعني انتقلت هذه الحلوى إذن من الأندلس إلى بغداد في حياة زرياب. كان يصف بائع الزلابية فيقول: رأيته سحرا يقلي زلابية في رقة القشر، والتجويف كالقصب يلقي العجين لجينا من أنامله، فتستحيل شبابيكا من الذهب. هذا ابن الرومي، يعني ابن الرومي كان معاصرا له، وكان يصف هذه الحلوى الزريابية، والتي صارت فيما بعد الزلابية. زرياب كان هناك كانوا الشطرنج مثلا هي لعبة فارسية كما نعرف. زرياب أخذها معه إلى الأندلس، لكن كانت قواعدها أخرى وهشة
فالقواعد التي نلعب فيها الشطرنج الآن هذه ابتكرها زرياب أيضا، وهو الذي أدخل هذه اللفظة الأخيرة. نحن نقول كش ملك، لكن بالفارسية وباللغة العربية الأولى يقولون شاه مات. شاه مات، مات الملك، الشاه هو الملك، شاه مات. وهذه الكلمة هي الآن في كل اللغات تقريبا، شاه مات يعني مات الملك. الشطرنج أيضا أدخله زرياب. فهذا كله، نحن الآن لم نتطرق إلى زرياب المغني، نحن نتحدث عن زرياب الحداثي، زرياب الذي أدخل الموضة إلى حتى كلمة موضة. تعرفون كلمة هذا الاتيكيت والموضة؟ كلمة موضة لو فتحت المعجم الآن ستجد أن موضة كلمة مشتقة من اللاتينية، من كلمة مودوس، أو الكلمة الإنجليزية مود، وهي الطريقة. كلمة موضة هي كلمة عربية تعني طية الثوب. فهو لأن هذه الكلمة قديمة وردت في التي أرخت لزرياب كلمة موضة، فلا بد أنها كانت مشتقة من الكلمة العربية الموضة، وهي طية الثوب. فالطيات المختلفة للثوب، القصات المختلفة للثوب هي الموضة. فهو كان يعني مؤسس فن الموضة سواء عند العرب أو عند غير العرب. هو كان هذا الرجل مؤسس فن الموضة ومؤسس فن الاتيكيت. فزرياب أيضا لم تكن تعجبه ألحان العود. ألحان العود العود كان ب4 أوتار، وكان يحاكي نقرات الدف، يعني للواحد 4 أصابع ينقر فيهم على الدف، الإصبع الخامس لا أدري. المقامات كانت 4 أصابع. وكانت لذلك كانت أوتار العود 4 أوتار، فهو أضاف وترا في الوسط يحاكي الإصبع الخامس هذا، فأقام الوزن. لذلك ابتكر مقامات جديدة وطور الأشعار. كان الشطر الشعري هو شطرين، العدد والصدر، فجاء بالفن الجديد والمقامات الجديدة التي تطورت حتى وصلنا إلى فن الموشح الأندلسي ومقامات الموشح الأندلسي وأنغام الموشح الأندلسي، كلها اخترعها زرياب. في ذلك الوقت كان عنده أتى بأولاده، كان ما شاء الله كان عنده أولاد كثيرين، كان عنده 8 أولاد وبنتين، وكلهم كانوا مغنين، كلهم كانت أصواتهم جميلة. فاقترح عليه عبد الرحمن الأوسط. هذا عبد الرحمن الأوسط هو جد عبد الرحمن الناصر الذي أصبح خليفة الأندلس بعده ب3-4 حكام. فاقترح عليه أن يبني دارا يعلم فيها الموسيقى. طبعا الموسيقي في ذلك الوقت أو المغني هو كان عبارة عن طبال أو زمار، كما ينظرون إلى الطبال والزمار والأناس الذين هم من سفلة المجتمع. لكن مع أن زرياب صار له هذا الاحترام في المجتمع الأندلسي، الاحترام الكبير، يعني صار نجما، عرفت كيف؟ فاقترح عليه أن يؤسس دارا يعلم فيها هذه الأنغام الجديدة وهذه الموسيقى هو وأولاده. وكانت عنده 3 جواري مغنيات مشهورات جدا، علمهم. كانت واحدة اسمها غزلان، وواحدة اسمها هنيدة، وواحدة الأخ موسى يتكلم عن صبح البشكندية. صبح البشكندية هي درست في دار المدنيات التي أسسها زرياب، وتعلمت أيضا على أنغام قصائد زرياب: أعطيته ما سأل، حكمته لو عدل، وهبته روحي فما أدري بها ما فعل. نعم. فهو أسس هذه الدار التي اسمها دار المدنيات، التي هي تعتبر أول معهد موسيقى في العالم، أول معهد للغناء في العالم. يعني هذا الفن، هذا الشيء لم يكن موجودا. وفيها درب المغنين ودرب الموسيقيين. وانتقلت الأندلس بعد زرياب إلى عصر جديد، هو عصر الذوق العام، وعصر الاتيكيت، وعصر البذخ في الصرف. يعني كانوا يصرفون على أشياء بسيطة أكثر ما يصرفون على العسل وعلى التمر وعلى الذهب، فصاروا يصرفون على الموضة وعلى الاتيكيت وعلى التغيير، وكل ذلك بفضائل زرياب. حتى أن الذين ينتقدونه، طبعا هو شخص يعني ينتقد كثيرا، يعتبرون أنه هو المسؤول عن ضياع الأندلس، لأن الشعب الأندلسي
بدأ يهتم بهذه التفاهات بعيدا عن روح الرسالة التي حملها العرب من الشرق إلى الأندلس، رسالة الإسلام ورسالة الفتح ورسالة، وهم خاصة أنهم يعيشون في، يعني هم على احتكاك مباشر مع الأجانب، وكان أصبحوا يكتبون الموسيقى كتابة ذات السن. ونعم المقامات الموسيقية كلها هو الذي وضع أسماء الصبا والنهاوند والسيقا والبيات والكرد والعجم والحجاز. الحجاز هذا نغم الراقي، يعني الناس الفخمة. نهاوند هو نغم السلطنة، نغم البسط والانشراح. الصبا نغم الحزن. وهذا الصبا يعني معظم المغنين السابقين الذين سبقوا زرياب، وخاصة الذين بدأوا في الرثائيات، بدأوا في رثاء يعني واقعة الحرة ورثاء آل البيت الذين قتلهم يزيد وغيرهم، كلهم كانوا ينشدون على الصبا. فزرياب أخبرهم أو علمهم المقامات الجديدة، علمهم العجم وعلمهم التنقل بين العجم والبيات، ويعني فهكذا. فإذا نستطيع أن نقول أن المغنين سابقا، يعني مما كان يميزهم أنهم كانوا جميعا قبيحي المنظر، حسن، يعني عندهم يمتازون بحسن الصوت، حتى جاء زرياب فاخترع بالإضافة إلى ما تركه في مجال الموسيقى، اخترع هذه الفنون كلها، وهي صارت الآن جزءا من الحضارة الإنسانية، وكل أمة من الأمم تنسبها إلى نفسها، وبالأصل هي ثقافة زريابية من ابتكار شخص واحد. وجزاكم الله عنا كل خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.